الامر الثاني ترى علي ما راح يفيدك، هم ناصبين برا ينتظرون يلعبون لقاء. يلا ماشي. من البعثة الدولية للاتحاد الأوروبي، من الجامعة العربية، من مجلس التعاون الخليجي، وكذلك السفارة الموجودة. وهذا دولتها. عليكم السلام ورحمة الله. شلونك؟ شلون اخبارك؟ مشتاقين؟ دكتور الحمد لله على السلامة. ما سمعت. زمان ما تعرف هذا الكسر فترة طويلة. لا تسد الشاشة عليه. ما اريد تصريح يعني انت راجع لي ورا وتريد. هذا وياي. ها وياك؟ ما عبالي. هو احنا اخذ وقفت مكان الكاميرا على مود ما يصير هنا، وين توقف؟ والمراسل وين يوقف؟ انا رجعته لي ورا. وين اوقف؟ ناخذ مشترك لو شو اسمه وحدنا، خليه منفصل حتى تطلع ما تحت. يجي في مجال، في مجال تقول. استقبلت ايران؟ ابو جاسم شلون امورك؟ شلون زين؟ يلا عيني مع الوزير. دقيقة.